السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم مطبخ أمي ما أزداد. نتمنىكم تكونوا كاملين بأسهم الصحة إن شاء الله. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم الكعك الوجدي. بالنسبة للمكونات ديال هذا الكعك خديتهم من عند واحد السيدة وجدية في الأصل ديالها، تلاقيتها غير بالصدفة في البلاصة، غير عرفت راها وجدية، طرت تنسول على الكعك الوجدي وما بخلاتش عليا، الله يحفظ لها صحيحتها. المهم هادو هما المكونات والطريقة اللي ورات ليا غنشارك معكم بالتفصيل. أنا مولفة ديما كنحضر هذا الكعك، غير بغيت نشاركو معكم حتى نتوما تعرفوه، راه كيجي لذيذ منسم بالنكهة ديال النافع، كيجي لذيذ وهشيش بزاف بزاف بزاف، سهل التحضير، كيجي رائع. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تخليو لي واحد جيم او كومونتير. ودابا غنخليكم باش تكتشفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. اول حاجه غادي ناخذوا 250 غرام ديال الزبده اللي تكون بدرجه حراره الغرفه، اولا خصها تكون مطلوقه. يعني انا هنايا الجو بارد درتها واحد شويش في الفران غير طلقات، ما خصهاش تذوب، خصها غير تطلق. درت قبيصه ديال الملحه ودرت كاس ديال السكر كلاصي. بالنسبه للسكر كلاصي راه غير السنيده طحنتها، ماشي سكر كلاصي بودره، سنيده كطحنوها. وعندي هنا نص كاس ديال السنيده، يعني كاس سكر كلاصي ونص سنيده، باش كيجي بخليط بين الهشاشه والقرمشه. عندي كاس ونص ديال الزيت النباتيه، كما قلت لكم كاس ونص ديال السكر وواحد سكر كلاصي ونص سنيده وكاس ونص ديال الزيت النباتيه. غادي ندير دابا هنايا بالنسبه لهذا المكون اختياري، بالنسبه انا اللي ضفته اللي هو كريم باسيسير او النشا 2 معالق. بالنسبه للدور ديالهم غير كيزيدوا يهشوا، يعني كيزيدوا الهشاشه بزاف ديال هذا الكعك الوجدي، كيجي صراحه لذيذ. ديروا كريم باسيسير او النشا كما يمكن لكم تستغناو عليها تماما، غير هو كريم باسيسير فيه واحد النكهه ديال الفانيلا لذيذه كتزيد المذاق وفي نفس الوقت كتزيد الهشاشه، كما قلت لكم يمكن لكم تستغناو عليها. ودرت واحد الساشي ديال الفاني. عندي هنا معلقه كبيره ديال النافع مطحون، نافع مطحون مزيان. وعندي هنايا واحد شويه ديال النافع، تقريبا واحد نص معلقه كبيره ديال النافع هكاك حبوب، يعني ما مطحون ما والو. يمكن لكم تطحنوا كل شيء، ولكن حاولوا ما تخليوش كل شيء هكاك تلوحوا حبوب كامل، لان غادي يقطع لكم العجينه، يعني غتجي كتفرتس. حاولوا تطحنوا معلقه كبيره والباقي زيدوا واحد الكميه هكا ما مطحونش. صافي غنبدا نخلط باليدين ديالي. كما قلت لكم الزبده خصها تكون مطلوقه، الا حقاش دابا الجو بارد واخا كتكون برا، يعني كتخليوها برا بايته اولا تتبقى شاده في راسها لان الجو بارد. عندي هنايا رشيشه صغيره ديال خميره الحلويات، يعني رشيشه الا درتو نص معلقه ولا اكثر راه ما غاديش تبان ديك الرشمه ديال الكعك الوجدي، ما تبانش ديك الرشمه ديال الطابع، غادي يخسر لكم في الفران غيتنفخ. يعني رشيشه غير واحد الرويس ديال المعلقه. حاولوا تقللوا الخميره ديال الحلويات بزاف. صافي هنايا نبدا نزيد في الطحين بالتدريج. بالنسبه للعجين خصها تكون رطبه، هذه معروفه، لان الخدمه ديال البوق اولا هاد الطريقه اللي نشارك معكم اليوم بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش البوق. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش البوق وبغاو يديروا الكعك الوجدي غادي يديروا واحد الطريقه سهله، وبالنسبه لي انا كتجيني الطريقه سهله بزاف على البوق اللي كيكون ديال اينوكس ديال الحديد. كتجيني الطريقه ديال القرعه سهله، غنشارك معكم في الفيديو. كما قلت لكم العجينه خصها تكون رطبه باش تكون سهله فاش تكونوا كتخدموا بها، فاش تكونوا كتخرجوها من البوق اولا القريعه اللي غادي نشارك معكم، غادي تجيكم سهله وما تجيش كتقطع وما كتجيش كتفرتس. كما قلت لكم العجينه خصها تكون رطبه. غتبقاو تزيدوا الطحين غير بالتدريج غير بشويه حتى تبان لكم العجينه راها رطيبه، ما خصهاش تكون قاصحه ولا ناشفه كشويه بحال ديال صابلي، لا خصها تكون رطب من العجينه ديال صابلي. صافي غادي نغطيها غير بين ما نوجد ديك القريعه اللي غادي نوريها لكم صافي، وغادي نبدا نخدم بها. ماشي ما خصهاش ترتاح نهائيا، لان لا ارتاحت غادي تقدر تبرد ديك الزبده وسطها وغادي شويه تشد، حنا بغيناها تبقى رطبه. صافي هنايا خديت واحد الغلاقه سخنت الموس. غادي اول حاجه غادي ندير عمليه زائد، يعني هاد الحركه ديال زائد بهذا الشكل بالموس. الموس يكون سخون، كونوا كسيروا حدا البوطه ومره حطوا الموس يسخن غير بان لكم انه برد، وتبقاو تعاودوا تسخنوه وردوا البال لصبعانكم عندكم تقيسوا صبعانكم تحرقوا. ها نتوما درت في الاول زائد، عاوتاني درت مره اخرى بالعكس ومره اخرى بالعكس. ها نتوما لاحظوا 3 ديال المرات. صافي دابا منين درت داك زائد صافي غنبقى نسخن الموس ونبدا نوسع في دوك السنينات. لاحظوا خصكم توسعوهم، راه الا خليتوهم ضيقين ما تخرج لكم العجينه كما بغيتو، خصهم ضروري يوسعوا واحد شويه. وديك الدويره الوسطانيه حتى هي توسعوها واحد شويه باش تخرج لكم العجينه مقاده. نتوما كلشي غنوري لكم في الفيديو. حاولوا توسعوا دوك السنينات يكونوا مثلثات شويه واسعين باش تخرج منهم العجينه.
غير بشويه. في هذه المرحله حاولوا ما تسخنوش الموس بزاف، غير باش غير يتريق لكم، باش ما يمشيش تخسر لكم الغرقه. لاحظوا هانتوما تتكون واحد التقيبه شويه واسعه الوسط، عاد باش كيكونوا دوك السنينات من الجناب حتى هما كيكونوا مقادين. هذيك هي الطريقه. هنايا خديت القرعه قسمتها هكا، حيت لها داك النص الفوقاني، هذاك هو اللي باش غادي نخدم. وصافي هنايا غادي نبدا نعمرها بالعجينه. خديت واحد اللاطه، يا اما غادي تخليوها هكاك بلا ما تدهنوها بلا ما والو، ما تحتاجوش تدهنوا لان هاد العجينه فيها الزيت والزبده ما كتلصقش. مباشره للطاوه، ولا لا بغيتو ديروا كتحافظوا على الطاوه ديالكم كتفرشوا هاد الورق ديال الطبخ، وهنا مباشره كتبقاو تبركوا تبركوا تجبدوا تدخلوا العجينه وتبركوا تدخلوا العجينه وتبركوا حتى توصلوا للقياس اللي بغيتو. انا نوري لكم جوج القياسات يمكن لكم تختاروا بيناتهم، بغيتو ديروهم صغيورين بغيتو ديروهم متوسطين بغيتو ديروهم كبارين على حسب القياس اللي بغيتو. بالنسبه لي انا دايره الحجم الصغير، نوري لكم الحجم المتوسط اللي انا مولفه كندير. هذا هو اللي كيعجبني يكونوا متوسطين باش يبان انه كعك ماشي حلوه، وفي نفس الوقت ما يكونوش كبارين باش اللي كلا حبه هكا يبغى يزيد ما بغاش صافي كيكتفي بداك القياس. هذيك اللي درت لكم الاول صغيره وهذه المتوسطه. لاحظوا راه تتخرج هاد العجينه بكل سهوله، ما كتعذبكم ما حتى شي حاجه، ساهله. وكما قلت لكم حسن من البوق، لان البوق كيصغر واحد الكميه قليله دغيا كيخوى. هاد القرعه كتجي زوينه في الخدمه ديالها. لاحظوا هانتوما هادي درتها متوسطه، اختاروا نتوما الحجم اللي بغيتو. صافي دابا غادي نبدا نوري لكم. هانتوما كتبركوا بالصبعين ديالكم، وانتوما كتدفعوا العجينه كترجعوها لديك الغلاقه، يعني نتوما كتبركوا وما تجروش يديكم تخرجوها، خليوها محطوطه على الطبله. ديك الغلاقه حاولوا تخليوها محطوطه على الطاوه، وانتوما كتدفعوا وكتجروا غير بشويه، كتجروا عندكم ديك القريعه وغادي تقاد معكم. المهم الا ما صدقات لكمش المره الاولى جاتكم ترسات لكم ولا جاتكم شي معوجه، ماشي مشكل، عاودوا المره الاولى الثانيه الثالثه، صافي غادي تضربوا نيت غير في ديك العجينه في البلاصه، كتوليو تقنوها، كتوليو طيروا فيها ان شاء الله. غير قادوا ديك السنينات ديال القرعه يكونوا كما وريت لكم انا في الفيديو، خصهم يكونوا سنينات واسعين، وديك الحفيره من الوسطيه تكون شويه واسعه باش تخرج العجينه ساهله وتخرج مقاده في هذا القياس. هانتوما كندير في الاول على شكل، انا نعاود معكم واحده اخرى. هانتوما لاحظوا كيفاش كيجيو. هانتوما كتاخذوا القرعه كديروا هكا على شكل صبيع طويل على ود القياس نتوما اللي بغيتوا الكعك ديالكم كيفاش غادي يكون، وكدوروا وكتلصقوا. راه هي كتلصق بوحدها، راه كيفاش كتدخل الفران كطيب كتلصق بوحدها. دابا انا الفران انا عندي راه مشعله، درجه الحراره اللي درت ليه 180 درجه او حتى 200 درجه، يمكن لكم تسخنوا حتى 200 درجه. انا كنسخنوا من الفوق ومن التحت. الفران ديال الضو كتشعلوه من الفوق ومن التحت، الا كان الفران ديال الغاز كتشعلوه غير من التحت يعني، وكتحطوا الطاوه من الفوق حتى تيتحمر داك الكعك وكيطيب، عاد باش كتنزلوه لتحت كيتحمر. الا كنتو ديرونو ديال الضو غادي تشعلوه من الفوق ومن التحت وتخدموا الفرفراره، وغادي ديروه من الطاجه التحتانيه، يعني الطاجه التحتانيه هي اللي غادي تخدموا باش عاد باش يطيب، داك الساعه طلعوه شويه للطاجه الفوقانيه باش يتحمر. صافي هانتوما لاحظوا انا اعتدت انني نخلي هاد اللقطه هذه، تعمدت انني نخليها باش تبان لكم بالضبط كيفاش كنخدم هاد الطريقه، لحقاش هذه هي اللي مهمه. اما العجينه راه سهله. شفتوا كندير صبيع هكا طويل وكندورو وكنقفلو بهذا الشكل هذا. لاحظوا كيفاش كيجي. صافي غادي نكملهم. عمرت الطاوه، دابا غادي ندخلها الفران كما قلت لكم يكون مسخن من القبل، ولكن ما تكونوش مسخنينه بزاف، غادي تخليهم يطيبوا يبان لكم كيتحمروا، راه دغيا كيطيبوا في البلاصه كيطيبوا. صافي نحيدهم وغادي نرجعهم في البلاصه نفس الطاوه وريتها لكم. ها هو اللون اللي خصنا نتحصلوا عليه. هاد الكعك الوجدي كيبغي يكون شويه محمر، ما كيبغيش يكون داك اللون كباج باهت، كيبغي يكون على هاد اللون، خصو يجي محمر بهذا الشكل هذا. لاحظوا في الاول غير تخرجوا من الطاوه ما تقيسوش، لانه كيكون هشيش بزاف راه دغيا الا هزيتوه باقي سخون اول حاجه تحرقوا من يديكم، وثاني حاجه غادي يكون هشيش يقدر يتفرتت.
صافي هذا هو الشكل النهائي. قدمته في هذا البلاطو، كيجي صراحه الكيك رائع، كيتشرب مع اتاي، صالح للدواز، اتاي ساهل ساهل ساهل، ما فيش شي مكونات اللي كبارين، ساهل التحضير صراحه، كيجي ولذاذ. ديك النكهه ديال النافع كتجي لذيذه، وكل ما بغيتو النكهه ديال النافع تكون قويه يمكن لكم تضبلوا ديروا 2 معالق كبار. بالنسبه انا ما تنبغيش ندير في هذيك النكهه ديال النافع قويه بزاف، تنكتفي غير بمعلقه وحده كبيره مطحونه. بغيتو النكهه ديال النافع تكون قويه بزاف تديروا 2 معالق كبار. دابا نخليكم نقول لكم سلامه مع فيديو اخر ووصفه جديده ان شاء الله.